تعالي اديكي معلومة عن الراجل الصح. الراجل يا قولنا احنا السودانيين تتمنيه عريس لبنتك. انا نون الكنزي، اختصاصي نفسي. كلنا عارفين ان الرجال كائنات بصريه، بينجذبوا لجمالك وكونك انسانه جميلة، فانت انسانه جذابة. الموضوع ده ما حيختلف عليه اثنين ولا حغالطك فيه. لكن المعلومة اللي انت ما عارفاها انه جمالك بس عبارة عن بوابه للراجل الصح. يعني شنو يعني الراجل الصح؟ الراجل الصح هو الراجل الواعي الفاهم، الماخدك عشان انت زولة واعية، زولة فاهمة، بينكم في لغة حوار، بتعرفوا تتناقشوا، انتوا اصحاب اكتر من انتوا ازواج، بينكم ارضية مشتركة، بتعرفوا تساعدوا بعض وتطوروا بعض وتفكروا مع بعض. فكرة ان انت تتزوجي زول كويس بس عشان انت حلوة، او انت معتمدة ان انت حتعرسي زول كويس بس عشان انت جميلة، فده دايما حيخليكي تختاري زول غلط. واذا جا زول صح حيكون بمحض الصدفة، ولو ما لحقتي طورتي نفسك، لو ما لحقتي تكوني زوله واعية ومثقفه وفاهمه، حنلقاه خلاكي. انا هنا ما بتكلم على اساس انه الرجال هم احسن حاجة وان هم اللي بيخلونا او هم اللي بيرتبطوا بينا، لا، بس فكرة اهتمامك بقيمة الجمال وقيمه الجسد المادي حتخليكي تختاري زول غلط، حتخليكي تختاري زول فعلا ما شايفك الا شكل. وقيمة الجمال ما قيمة دائمة، قيمة الجمال قيمة مؤقتة، ممكن لأي سبب من الأسباب إنها تزول. فخليكي دايما واعية.